سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ان شاء الله يا ربي. اليوم راني جيتكم فيديو جديد، حندير لكم وصفه بزاف هايلة تحبوها، توالم هاد الجو اللي رانا فيه. هاكو تشوفوا باينة بلي راهي يطيح الشتا والبرد، قلتوا علاش ما نديرلكمش اللوبيا بالمطلوع وندير معاها الشليطه. جات لوبيا ما شاء الله. الوصفة راكم راح تلقاوها في قناتي، mais حنعاودها معاكم لهنايا. هاد الخطرة حنديرها باللحم كيما راكم تشوفوا، البصل والثوم وريقه تاع الرند، les épices، فلفل الكحل والعكري وراس الحانوت وشوية كمون والملح والزيت والطوماطيش. هديه فيها لداخل مكعبات تاع كاريات تاع زروديه وفيها تاني الحشيش لداخل. المهم اللوبيا تاعي ما شمختهاش ليلة من قبل، درتها في الكوكوطه، دوكا راهي طيب واحد نص ساعة حطيب لي. ودرت المطلوع تاعي يخمر، سميد وخميره ومغرفه تاع سكر، وعجنته مليح مليح وخليته يخمر. لهنا جبت الفلفل تاعي راني رايحة نشويه، درت papier aluminium في السنيوه وحندخلو للكوشه. لهنا في اسبانيا ما عنديش طابونه، et ben قلت نديرو في الكوشة، جا كيما نشويه في الطابونه ولا غير جا ما شاء الله. لهنا راني دخلته يتشوى ومن بعد نحيه. المطلوع تاعي شوفوا ما شاء الله راهو خمر لي. قلت لكم سميد رطب ومغرفه تاع خميره تاع الخبز كبيرة ومغرفه صغيرة تاع سكر والملح، هذا ما كانوا تعجني بالماء يكون دافي. لهنا اللوبيا تاعي راهي طابت، رميت البصل والثوم والوريقه تاع الرند، les épices قلت لكم فلفل الكحل، العكري، راس الحانوت والكمون وشوية زنجبيل الى عندك. لهنا شوفوا هاد الطوماطيش قلت لكم ما فيهاش القروصيه بزاف هايلة، وفيها قطعات تاع زروديه والبصل تاني. لهنا خلطت كلش مع بعض والملح ما نساوش وشوية زيت، ونغلق على الكوكوطه تاعي نخليها طيب. لهنا مغرفه تاع هريسه، لوبيا بلا هريسه ماشي لوبيا، حنا نموتوا على الحار، et ben درت لها شوية تاع هريسه ومن بعد نزيد في الطبسي تاعي. لهنا الفلفل تاعي راهو تشوى، شوفوا جا ما شاء الله، درته في sachet خليته حتى برد ونقيته. الدنيا تقلبت عندي كي كنت نطيب، mais الحمد لله راني سلكتها كلش ولا لبلاصتو. سخنت الطاجين تاعي، قلت لكم ما عنديش طابونه راني غير فوق الفورنو، mais طاب وجا ما شاء الله. شوفوا المطلوع تاعي، انا المطلوع راني نعجنوه فوق papier aluminium هكذاك باش تجيني الطريقة سهلة باش نرفدو، يقعدوا الخبزات هكذاك مدورين. لهنا راهي طابت الاولى، زادت ال deuxième، كملتهم كاع. وهادو زوج حبات تاع حر اليابس، هذاك الاحمر تاع البلاد، رميتو داخل الفلفل والطوماطيش تاعي هكذا باش تجيني حارة. جات ما شاء الله، الطريقة بزاف هايلة، سيوها تشوفوا الشليطه تاعكم. اللي ما عندوش الحر يدير هكذا تولي الشليطه تاعو حارة تقول شويتي فلفل حار. لهنا ما عندناش بزاف الفلفل حار ولا انا اللي ما حوستش، المهم جاتني حارة تقول تاع البلاد. المطلوع تاعي راهو جد جا ما شاء الله خفيف، واللوبيا تاعي تاني المرقه ثقيلة، واش نقول لكم البنه لا توصف كما يقولوا. الشليطه وجدت، اسمحوا لي على هذا الحس تاع الدراري، راني برا على بها راكم تسمعوا في هذا الحس. المهم حبيباتي ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاعي تاع نهار اليوم، ما تنساوش ديروا لي j'aime وتبارطاجيو هكذا باش تشجعوني وندير لكم اكثر واكثر. تهلاو في روحكم، ربي يلاقينا في ساعة الخير، السلام عليكم.